السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف أنت؟ أنا بخير أنا طالب علم شرعي، وما مهنتك؟ أنا أيضا طالب علم شرعي. كم عمرك؟ عمري 10 سنة. متى تنام؟ أنام بعد القرآن الكريم؟ نعم والحمد لله، أنا حافظ للقرآن الكريم. متى حفظت؟ حفظته وأنا ابن 13 سنين. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في جامعة الرشيد. اسمي محمد. ما اسم أبيك؟ اسمي أبي أنور غازي. ما مهنتك؟ أنا طالب علم شرعي. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في جامعة الرشيد أحسن آباد كراتشي. في أي صف تدرس؟ أدرس في السنة الأولى من قسم. عمري 12 سنة. هل أنت حافظ للقرآن الكريم؟ نعم والحمد لله، أنا حافظ للقرآن الكريم.